Salam alaikum, on va commencer la correction des parties des ondes et nucléaires, l'examen national 2017, section rattrapage. On regarde les données. Première partie, diffraction des ondes lumineuses. On réalise une expérience de diffraction de la lumière en utilisant un fil fin de diamètre D égale 0,1 mm et une source de lumière monochromatique de longueur d'onde lambda. On visualise le phénomène de diffraction sur un écran qui se trouve à une distance D égale 3,5 mètres du fil. La mesure de la largeur de la tasse centrale donne L égale 56 mm. On suppose que l'écart angulaire est petit et on prend tangente θ presque égale θ. Question 1. Trouver la longueur d'onde lambda de la source lumineuse utilisée. شوف معي إخوان الكيستيون سهل. غناخدو هاد الشيما نستعنوا بها ماشي بالضروري أنك ترسمها نهار الإكزامان. عندنا هادي هو تيتا كيتسمى ليكار أونغولير وهادي هي إل لا لارجور دو لا طاس سونترال وهاد لا ديستونس هي دي. مزيان. هاد التريونغل عندنا هنا دغوات في هاد البلاصة. أون d'après la figure أو الشيما اللي رسمنا tangente θ égale L sur 2 على D égale L sur 2D. هادي مزيانة. Avec, d'après le cours, avec θ égale lambda sur A. ولكن حنا ما عندناش A، عطينا دي صغيرة. دونك عندنا مازال نسيت واحد الحاجة. avec سمحوا لي avec عطينا في لي دوني tangente θ presque égale θ. دونك غتولي عندنا θ égale L sur 2D. هاي فين هي عندنا ou d'après le cours θ égale lambda sur A صغيرة ولكن غندير D d'après les données. دونك من هادي وهادي غتولي عندنا lambda sur D égale L sur 2D implique que lambda égale L fois D صغيرة على 2D. ندير l'application numérique. L d'après les données 56 ملم نحولوها في 10 أس ناقص 3. D 0,1 تا هي مليمتر 10 أس ناقص 3 و 2 فوا دابا l'application numérique غادي نلقاها 8 فوا 10 à la puissance moins 7 مليمتر عفوا متر اللي غتكون هي 800 نانو متر. شكون هو هاد الكولور اللي عنده 800؟ هذا الإخوان هو لو روج. ماشي بالضرورة تكون حافظو. اوكي الكيستيون 2 نقرا الكيستيون 2. قال لك اون رومبلاس اونيكمون يعني اونيكمون حاجة وحدة غتبدل لا سورس بريسيدون بار اون اوتر سورس. يعني الا بدلو لا سورس الإخوان بدلو لونغور دوند لوندا دو كولور فيولي. عندنا لو روج غيبدلوه بالفيولي. مزيان. Comment varie la largeur de la tasse centrale? Justifiez votre réponse. Ok, question 2. أول حاجة خصكم عارفة بأن اللونغور دوند تاع الفيولي صغر من اللونغور دوند تاع الروج. هذه هي الأولانية. دابا غير نعوض شنو هي لوندا. العلاقة عندنا لوندا ها هي فين هي لقيناها هنايا. لوندا كتساوي ال فوا دي على جوج دي هي اللي غنخدم بها هنايا. اللوندا غتساوي ال تاع الفيولي مضروبة في دي صغيرة على جوج دي صغر من ال تاع لو روج فوا دي على جوج دي. غنسامبليفيي دي مع دي وغنسامبليفيي كذلك دو دي مع دو دي. اش غادي يبقى عندنا؟ هاد الابوني انا نحيدها من هنا نتوما كتعرفوا ليها. غتولي عندنا هنايا ال تاع الفيولي inférieur à L dans le rouge. Donc, la largeur de la
tâche centrale diminue كينقص. علاش؟ لأن لونغور نقصات. هذا الكيستيون 2. اوكي ساليت البارتي تاع لي زوند. غندوز دوزيام بارتي تاع النوكليير. نويو كوبالت 60. La désintégration du noyau de cobalt donne un noyau de nickel est une particule X et une particule X donnée. عطاونا لا ماس تاع الكوبالت، عطاونا لا ماس تاع النيكل، عطاونا لا ماس تاع الالكترون، لا ماس تاع البروتون، لا ماس تاع النوترون، l'énergie de liaison par nucléon تاع النيكل 56. عطاوها نتايا هنايا، وعطاونا التحويل اللي قلت لكم في الكور بلا ما تحفظوا راه كلشي كيتعطى. الإخوان كاع لي دوني اللي عطاونا هنايا. الكيستيون 1. Identifier la particule X pour déterminer le type de désintégration du cobalt. شوف الإخوان ما تزربش ما تحسبش في السما. دابخي لي دوني الكوبالت لاش ديزانتيغرا؟ عطانا نيكل مزيان زائد واحد بارتيكول إكس أ زد. الكوبالت 60 هنايا 26 هنايا نفسها هنايا 28. هادشي اللي عندنا. لا لوا دو صودي اش كيقول لي او بيان لي لوا دو كونسيرفاسيون كيقول لي بانه 60 غتساوي 60 بلس ا و 27 غتساوي 28 بلس زد امبليك كو ا ايكال 60 ناقص 60 0 و زد كتساوي ديك 27 ناقص 28 غتساوي موان زا. شكون هي البارتيكول اللي عندها 0 موان زا؟ هي الالكترون. كتعاود تكتب ليكواسيون. دونك ليكواسيون غتكون هي كوبالت ايلدون نيكل بلس الكترون. وشكون هو لو تيب هنايا؟ لو تيب هو بيتا موان. هذا الكيستيون 1. غندوز للكيستيون 2. Calculer en MEV l'énergie libérée au cours de cette désintégration. إخوان بغاو l'énergie libérée. حنا الغولاسيون عندنا معروفة. L'énergie libérée égale la valeur absolue de la variation d'énergie. La variation la valeur absolue كتساوي la masse تاع les produits M تاع البرودوي شكون هو M تاع النيكل بلس M تاع الالكترون موان لا ماس تاع الرياكتيف. ولا ننساش سي كاري الفالور ابسولي تاعي. غنعوض هادشي نديرو حسابات نعوضو. شنو هي لا ماس تاع النيكل دابخي لي دوني؟ فين هي؟ انا غندور عليها نيكل ها هي فين هي. عندنا هي 59.91543 زائد لا ماس تاع الالكترون 0.0055 موان لا ماس تاع الكوبالت 59 9.1 والسي كاري غنخرجو من الفالور ابسولي. ابليكاسيون نيميريك هنا ديجا انا حاسبو غيعطينا 3.0310 ار بويسونس 3. هنايا هادي القيمة في السي كاري غنحولها ل100 غنضرب في 931.5 غتعطينا 2.2244 ميف. وهادي اخوان هي عندنا خرجت بوزيتيف. علاش؟ حيت درنا الفالور ابسولي. الكيستيون 3 نقرا الكيستيون 3. Déterminer en MEV par nucléon l'énergie de liaison par nucléon du noyau nickel puis déduire parmi les deux noyaux نيكل 60 والنيكل 56 laquelle est plus stable. شكون اللي بلي ستابل؟ مسائل سهله نحسبوا بعدا هنايا. الكيستيون 3 l'énergie de liaison par nucléon تاع نيكل 27 كتساوي l'énergie de liaison تاعو على 60. مزيان غنمشي هنا بشويه هنا ها 60 تاعنا
لينيرجي دو ليزون تاع النيكل غتكون هو الزيت. شحال كتساوي الزيت؟ 27 ام بي بليس 60 باغي لو نومبر دو نيوكليون، عفوا لو نومبر دو نوترون، 60 ناقص 27 غتساوي 33 في لا ماس تاع النيكل موان لا ماس تاع النيكل كامل. هاد الاخوان كتب دابا هو ديفو دو ماس، ولا نساش واحد سي كاري. مزيان. هاد ابونا اخوان كتبرزطني انا هنايا، ايوا تكلفوا بها نتوما، حيدي من حدايا. غتكون عندنا هنايا 27 بلس لا ماس تاع البروتون 1.00728 راه كاينه في لي دوني، بلس قلنا 33 ياك 33 فوا لا ماس تاع النوترون 1.00866 موان لا ماس دو النيكل. نرجع لي دوني ونشوف النيكل 60. هاهي دورت عليها 59 91 543. نرجع نكتبها. قلنا 59 51 543. ولا ننساش سي كاري. هادشي كامل 60 اخوان. هادشي غادي نضربو في واحد، لان خرجنا عندنا واحد المية في السي كاري، غادي نضرب هنا واحد 931.5 باش نحولها لميف، وغتخرج عندي الريزلطا الاخرانيه 8.78 ميف باغ نيكليون. هذا الاخوان عندنا هنايا. السؤال ما ساهلاش، شكون هي لو نوايو بلي ستابل؟ هنا اخوان كنقارن اون لينيرجي دو ليزون تاع النيكل 56 27 راه كاينه في لي دوني، صغر ملي نرجع نوريها لكم بعدا. ها هي فين هي 8.54 صغر من لينيرجي دو ليزون تاع النيكل بار نيكليون تاع النيكل. هاي فين هي. دونك اللي عنده صغر هو اللي كيكون، عفوا اللي عنده كبر هو اللي كيكون بلي ستابل دابخي لو كور. هاد جيم كنظن كتعرفوا ليها، تهلاو فيها. دونك ان اي 60 27 بلو ستابل كو ان اي 56. عارفين اللي عنده لينيرجي دو ليزون بار نيكليو كبيره هو اللي كيكون بلي ستابل. وهذا الشيء الاخوان هو اللي عندنا. كان مسائل سهله ما صعيباش بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في التتمه، والسلام عليكم.